تدري أكثر ألم ممكن أن يصيبك شنو؟ من تجبر خواطر الناس وخاطرك مكسور، بس ما تقدر تقول. تصير جبار خواطر وانت خاطرك مكسور. من تدار الناس بس ما تلقى اللي يداريك، من تتحمل الناس بس ما تلقى اللي يتحملك. ألم فظيع، واللي مار بهذا الأمر يدرك تماما اللي دا أقوله. وصدقني، شوف، مهما أخفيت ألمك راح يجي يوم تنفجر بيه، وخاف من نفسك إذا انفجرت، خاف حيل. إن تقول لي شنو نصيحتك، أقول لك عليك بالله. صدقني، إذا تبحث عن من يجبر خاطرك هو الله عز وجل.